مثل ما سمعتم في الآثار أنه يفتح القرآن حتى يقرأه الكبير والصغير والرجل والمرأة والبر والفاجر. هذا أوان فتح القرآن، كل يسمع وكل يقرأ. لكن أين العمل؟ كان الصحابة رضي الله عنهم يتعلمون من النبي صلى الله عليه وسلم القرآن بالآيات، ما هو بالمجموع، فلا يتعلم 10 آيات ولا يتجاوزوها حتى يتعلموا ما فيها من العلم والعمل. وهكذا تلقى سادات التابعين عن الصحابة رضي الله عنهم العلم بهذه الطريقة، وهكذا تابع التابعين، وهكذا أصحاب القرون المفضلة وأئمة الهدى. العمل بالعلم هو المقصود، هو الغاية، هو اللي تتحقق به عبادة الله عز وجل وحده لا شريك له بما شرع وعلى الوجه الذي شرع، ولا يتأتى ذلك إلا البراءة من الشرك والشركاء وممن أشركوا من أهل الأهواء والبدع. الله نسأل الله تعالى بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يرزقنا وإياكم العلم النافع والعمل الصالح، وأن يجعلنا وإياكم من هداة الخلق وأنصار الحق، وأن يحسن الخواتيم وعواقب الأمور في الدنيا والآخرة، يجعلنا من الأسوة في طاعته سبحانه وتعالى وعلى منهاج نبيه صلى الله عليه وسلم، يجعلنا من أئمة التقى وأعلام الهدى، يبعثنا في دينه وعباده مقامات محمودة في الدنيا والآخرة. والله أعلم.